عليكم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أيها الأهلون الكرام، مرحبا ألفا، أهلا وسهلا، تحية مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه المناسبة الجميلة أحب أن أتكلم عن القرآن الكريم. القرآن الكريم وكلام الله عز وجل المنزل على نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنزل الله القرآن في العالمين هدى ورحمة وشفاء. في القرآن 30 جزءا نزل من القرآن. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أول سورة الفاتحة، آخرها سورة الناس. أفضل سورة البقرة، أقصرها سورة الكوثر. ونقرأ القرآن فنحب القرآن فنكتب القرآن شفاعة القرآن. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.